السلام عليكم اخوان، كنتمنى كاملين تكونوا بخير. على اكسبريس كيفاش تليستي، كيفاش تشيبي، كيفاش تقلب على البرودوي، كيفاش تهضر مع الكليان، كيفاش داكشي كامل. على اكسبريس الاخوان فيه ديجيتال وفيه فيزيكال. باش مزيان هو دابا بحال كتقول ايباي في 2017 السيسباند ما كانش، فهمتي؟ دونك السيسباند ما فيهش لدابا، باقي الامور مزيانه. كلشي خدام مزيان. الترافيك مزيان. الا جبتيها 10 السيل في النهار ب 4 دولار مثلا، اللي هي 40 دولار في النهار، وما تسيسباندش في الكونت ودوز لك عام، راه تبارك الله. اوكي. الكونت كتشريه، حاول تشريه. كاين ديال فرنسا وديال الطاليان وديال تركيا، وكاينين وحدين اخرين. المهم كندويو على حنا غير على هادو. بالنسبه لفرنسا والطاليان كتبيعها لاوروبا. هذا ما كيعنيش انك كتبيعها لاوروبا. كاينين كيجيو الناس ديال يوكي كيشريو، حتى يوكي كاينه، وكيجيو بعض المرات ديال ميريكان. كيفاش كيجيو هاد ميريكان؟ بارفوا شي ميريكاني تيكون جالس في البيسي ديالو بغا يشري، كيحل مثلا علي اكسبريس، كطلع له داك شي بتو الفوق، كيمشي كيبدلها هو، ما تيخليهاش ميريكان. كيدير مثلا فرنسا، كيبغي يشري كيعطيوه الشا. اوكي، هذه وحده. يعني هذه ما كيعنيوش ان لي كونط ديال فرنسا وديال الطاليان راهم عيانين. راه انا خدمت بواحد ديال فرنسا تيستيتو. وبالنسبه لي كونط ديال تركيا بلانهم انا كيشيبي العالم. يعني اي واحد دخل من اي عالم بلا ما يبدل لك شيبتو كذا، يدخل ميريكاني كيشري. دونك مقارنه بالترافيك ما بين ديال تركيا والاخر، الترافيك زايد باش نكونوا واقعيين. بحال كتقول الترافيك ديال ايباي بوان كوم مع الترافيك ديال ايباي بوان اف ار. هو راه ايباي بوان اف ار فيه ما يدار، ولكن ما نقارنوش بالترافيك ديال بوان كوم. اوكي. وكتليستي عادي. بعض المرات غتليستي كطلع لك بروداكت اونلاين، كيطلع لك تما واحد ولا جوج شحال من ليستي. الا طلع لك تما اوتوماتيكمون راه كيبان، والداشبورد راه كتميزاجورا كل مره. وشنو الا كان كونت جديد تقدر 24 ساعه كتميزاجورا. يعني ما تبقاش تنكري، بقى تقول ديك القضيه ديال راه وقيلا ما بانش برودوي. هادي. وبالنسبه للستور، منين تدخل للستور ديالك، حاول تقاد شي لوغو، بدل ديك السميه اللي كيعطيوك بار ديفو هما، قاد شي لوغو ولا شي لعيبه بحال هكا. و ومنين الا بغيتي يطلعوك برودوي، حاول تشوف فوق شيبتو، غتلقى طالع لك مثلا انت امريكا وانت عندك كونت ديال فرنسا ولا الطاليان. يعني داك شيبتو خاصك تبدلها لفرنسا باش يطلع لك ستور تشوف لي برودوي ديالك، حيت الا بقات في امريكا راه يطلع لك ستور خاوي، تقول ما ستور ديالي خاوي. هادي من جهه. بالنسبه للقضيه، شي وحدين قالوا لي كيصيفطوا لي خويا الديجيتال، اي واحد كيدير السيل كيجيب الرفوند. غلط كبير، هادي ما كايناش. هادي انا تنهضر على حسب التجربه ديالي. انا عزيز عليا جربت، وانا كنقول لك على حسب التجربه ما كاينش هادشي ديال الرفوند. كاين الا ما كانش برودوي خدام. بالنسبه للثمن وهادشي، انا كنحاول بان ايفيتي داكشي ديال اوفيس وكذا، وخا فيه ما يدار. الا بغيتي تخدم تما، غادي بحالهم، راه كيديروا 0.1 اورو الكيز ولا قل كاع. ملي كتجيب السيل كترانكا، وديك الساعه كدير الثمن اللي بغيتي. هادشي باش زوين، ملي كترانكا كتبقى شاد الرانك ديالك تما، وكتجيك السيل كتجي باراكتك، وكل واحد ورزقو كيجي. منين تشد كونت تبغي تحط ليستين، غتمشي في الشيبينغ، كونفيغوري الشيبينغ، غدير اد شنو سميتو، كرييت تومبليت شيبينغ، وديرها وكلشي داك البوستات كاملين اللي عطاوك فوق، بوست اوروبا، بوست كذا، بوست كذا، كلشيهم كاملين. وإلا كنتي غتخدم ديجيتال، حاول دير في الهاند لاين تايم، دير واحد في الطاي، واحد في سنتيمتر، واحد كلشي واحد باش يخدم لك عادي. اوكي. بالنسبه للبرودويات، الا بغيتي تخدم داك القضيه ديال خدام برودويات مثلا اللي فيهم لي طاي، مثلا اكس ال واللعيبات وهذا، قبل ملي تبغي تليستي برودوي باش تعرف كاتيجوري باش ما تلفش، غتشوف شي برودوي بحال وبغيت ليستي، غتهز اللينك وغتحطو، غتحط اللينك في الروشيرش بلاصه الكاتيجوري، حيت انت ما عارف شنو هو الكاتيجوري، وهما غيعطيوك ديريكتومون لي كاتيجوري اللي هما هادو صافي. وكدير اوكي وكتدخل. اين فوا كتدخل بوست ايتم، كيعطيك هو باش عجبني انا، كيعطيك زعما داكشي ساهل صراحه الله. الا كان برودوي في كاتيجوري مثلا ديال التيشيرت، كيعطيك اوتوماتيكمون دير لي طاي وداكشي كامل. الا بغيتي تزيد انت داكشي، راه كاينه ادفانسد فيو اللي من الفوق، غتبرك عليها غيتزوق بزاف لي زوتي. انا الصراحه ما تنخدمش بها، حيت ما صراحه ما فيها قوه التعقيدات وغتلف راسك، انا ما بغيتكش تلف. دونك خلي داكشي كما تنقولوا بالدارجه سهله مالا، خليها سهله مالا. اوكي. كدير العنوان، وكدير بالنسبه للبراند، دير اي براند. كنتي كتخدم مثلا الكيز، دير مايكروسوفت.
الا ما لقيتيش مايكروسوفت تما، حيت ما غتكونش عندك المره الاولى، غدير ابلي فور انيو براند هير وغتختارها وغتكرييها وغدوزها عادي. اوكي. بالنسبه للطاي ديال، بالنسبه للليميت، الليميت شحال نبيع، واش 10 واش 20 واش بحال ايباي، كدير حتى 10000 ما كاينش اللي يدوي معاك، ما عندهمش ليميت. ديسكريبسيون، وبالنسبه للشيبي كتكون كرييتي نتايا وكتخلي كدير سابميت. مور سابميت راه كطلع لك لي برودوي، كيطلع لك تما، كيطلع لك كيطلعوا بزاف لي كيز، لي كاز ولا لي كيز، ولا كتلقى اونلاين برودكت، كتلقى العدد تما. الا حتي واحد كطلع لك واحد، الا طلع تما واحد صافي راه باين في الروشيرش. اهم حاجه في هاد اللحظه هو سير قلب على برودويات اخرين اللي تليستي، وشد بلاصتك في النيتشات اللي باقيين خاويين، حيت مع الوقت كتولي مرانكي والناس عاد كيجيو يترانكاو لتحت. وكما كتعرف اي واحد كيبغي يشري كيكتب مثلا، غيشري مثلا تليفون، يكتب سامسونج كي مثلا كيز، هذيك البوشيطات ديال الايفون، غالبا غيشري من دوك الاولى، ما غيمشيش للباج 50 باج 100. دونك حاول تشد بلاصتك ترانكا محتي خاوي. واحد القضيه اخرى ما عرفتش واش قلتها ولا ما قلتهاش، ديال كيفاش تخرج فلوسك. بالنسبه للخلاص، فلوس كليان ملي كيكونفيرمي الكوموند ديالو، اللي كان تيجي طالو كونفيرمي تقريبا جو بونس 5 ايام، كتطلع عندك في اليباي. اليباي كتكون داير بانك اكونت ديالك اللي هو مثلا ترانسفير ويز او بايونر. على حسب التجربه ترانسفير ويز، انا كنفضل ترانسفير ويز. كتاجوتيها وكدير ترانسفير ويز الوقت اللي كيوصل فيها ما بين نهار ويومين كتلقى الامانه ديالك تما. الا شريتي من عند شي واحد مثلا تركيا فرنسا وانت عايش في شي دوله، مثلا عايش في المغرب، حلو باي بي مغربي راه ما كاينش المشكل، بلا ار دي بي بلا بروكسي بلا والو. كنتي عايش في فرنسا وشريتي ديال تركيا حلو عادي. دونك هاد القضيه هادي ما كاين لا في اي بي 72 لا بروكسي لا والو. وكنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الفوكال وبارطاجيو مع بعضياتكم.